بسم الله بسم الله، ما شاء الله، ربي يبارك، ما شاء الله، ربي يبارك على القوة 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 القوة. خوك جلال هذايا خاوتنا العزاز، coupleur مقنين يفركت غير على couvée، قاوي بزاف، ربي يبارك، gros gamme جمال كيما المقنين هذه كيما راك تشوفوا في الغابة. شوف الريش تاعو، ربي يبارك، ما شاء الله. السعر ثابت خاوتنا، اللي يحب يكسبوا يطلع لي الانستغرام، السعر ثابت على الجميع. تفرسي لي CCP، الاحسن بريدي موب، يعني تعمل لي تحويل، انا ننطلق نبعث لك الامانة تاعك، وربي يوفق للجميع بصحتكم كامل ان شاء الله. بخصوص السعر اني ما عادش نذكره على اليوتيوب لانه كاينه ناس راهي تحسب لك، وسمحوا لنا، السعر راهو ثابت، حطها في بالك مليح. السعر اللي راح نمدو الخوك اللي يجيني على الانستغرام راح نمدو لواحد اخر اللي يجيني نفس السعر للناس كاملة، وثاقه، وتحب حتى نبعث لك capture d'écran باه تتاكد، يعني حنايا ما نربيوش دراهم، تفهمنا؟ ها مخنين ربي يبارك، ما خصو والو، قوة قوة تتكلم. مهبول مهبول. قوة قوة تتكلم مع خوك جلال. بسم الله ما شاء الله، الله يبارك، ما شاء الله، بسم الله بسم الله.